أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من طريق أبي الأحرار الإمام الحسين عليه أفضل الصلاة والسلام، ونلتقي بخادم الحسين الشاعر زيد العساوي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مولاتي، عظم الله أجورنا وأجوركم وأحسن الله عزاءنا وعزاءكم وتقبل منا ومنكم هذا القليل. أحسن. طيب، الله زيد العساوي، شو سمعنا أنت طريق أبي الأحرار؟ أنا خادم. هذا الموضوع. السيدة زينب عليه السلام تقول: أهل بيت وقعوا كلهم وحس بيت، أهل بيت وقعوا كلهم وحس بيت، وصراخ الصار ضربطت وحس بيت. الله. عزيز مقدست قلبه وحسبة عون وشيلته وعزة رقية. الله. بنات حسين طشروهم ولمهم، وصرت انا العذر لهم. ولا الهم. ولم طورا بالسبعانة ولمهن، ودق بالقلب بالشاهد رقية. الله. اما السيدة زينب عندما وقع الامام الحسين تقول: طاحت نعمة الله وداسوا النعمة، الخيل شخلت من حسين حتى نقوم ونلمه، انا مفتوحة ولد بس الدم تعبان، شلون اشبك حسين وكل كتم لجمه، عوف حسين اصيحن وش بقى من حسين، مشكل النبل غل يضرب بجبنه، يا جمح العظم بجوح اخوي هواي، اجت تركض رقيه وتركض بيمه، وقعت على الناس وصرخت بهالصوت: الله يساعدك يا معون يا عمي. الله. كل هذا الحكي ويطلع السلام كم كل صرخ ما خلى شي منه، كنت مدلل وبجال اخوي حسين، هسه وين احنا وين كنا احنا، حلقوها الخيم وتوجع السداد، وحدر النار واصل يمجد مسكنا. الله. هذا. أحسن. أحسن، أحسن من الحسين أن يوفقك. يا بعد عين. حسين. الله يسلمك. ولطريق الحسين. وكيان المخلص. بعد. هذا الحسين كل توفيق لك. الله يسلمك. ببرنامجك لاخوتنا عبر الكواليس التصوير. يا حبيبي. والله يعلي شانكم وتاج يا بعد عمر. أعزائي المشاهدين، ونلتقي وخادم الحسين آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. علي الله وقف غيمة والنهر شرب غيرة القمر، مثل دمك انتصر دمه، العجب شافه وانعجب، شعر بي غزل كتب، بشر أغلى من الذهب، دمه دمه وقف غيمة والنهر شرب غيرة القمر.